Aquí somos en la zona más internacional. Aquí llegan las turistas a sacar fotos, como ves. Tenemos muchas turistas chinos, italianos, americanos, egipcios, bueno, hay turcos, hay lo todo. Aquí estamos en la Medina antigua, porque hay dos partes, la Medina nueva y la Medina antigua. La Medina antigua empieza en 1471. Hay un fundador de la ciudad que se llama Muley Ali Barashid. Se fue casado con una mujer española, se llama Princesa Fátima Zohra. Hay protectorado español también que vienen aquí en 1920 hasta 1956. Muchas turistas me preguntan por qué pintas la ciudad en azul. Lo pintamos en azul porque se parece al color del cielo y dejan los mosquitos. Dicen aquí en Marruecos, sueños no pueden ser realizados, pero se pueden de verdad. Las turistas les gustan este lugar, vienen aquí y se sienten muy bien. Y aquí estamos, tenemos religión de Islam y tenemos costumbres duras. Padres no te dejan vivir sola, es difícil porque no puedo hacer muchas cosas. Y si vas y haces cosas que tu madre no te gusta, bueno, no le gusta, tu madre va a ser enfadada y creemos que Dios también. La madre o el padre dicen que nací aquí en Marruecos y nací así como mujer, debes trabajar, hacer tareas de la casa y después casarse. Ya está. Es la idea aquí en Marruecos. Por eso hay muchas mujeres que no saben leer y ni escribir. Pero ahora, hoy hay muchas mujeres que saben y que estudian, lo estudian en las escuelas. هنا الغالبيه ديال النساء اللي هنايا ما عمرهم ما مشاو للمدرسه، ما عمرهم ما كيعرفوا اللي يكتبوا اللي يقراو. هنايا واحد العدد اللي هي قليل، مثلا نقدروا نقولوا 3 ولا 4 اللي هما مشاو للمدرسه ولكن ما كملوش، ولكن الغالبيه ديال النساء اللي هما ساكنين هنايا ما عمرهم ما مشاو للمدرسه، ما عندهمش حتى شي مستوى دراسي. انايا niveau bac، تزوجت جلست في الدار، يعني جلست 27 سنه، 27 سنه وانا جالسه. المهم جلست 20 سنه ما عملت حتى حاجه، غير جالسه في الدار. ملي خرجوا ولادي نجحوا في البكالوريا، خرجوا جيت نهار الفضاء. خصني داكشي اللي عشتو انا ما خصنيش يعيشوا هاد الناس اللي عاد غادي يبداو الحياة ديالهم. كنعطيهم موعظة بيا انا، نقول لهم الحياة ما كتوقفش، ماشي غير تزوج صافي الدار، يعني خصو الانسان يشغل راسو، يتعلم شي حاجة، تحقيق الذات واخا ولو بالقليل. كنعطيهم عبره بيا انايا، قلت لهم انا جلست الراجل بوحدو موظف، يعني ما كاينش شي حاجة غير كل نعس، ولكن منين خرجت نهار الفضاء رجعت وحده. انا بحال كنطبق فيهم هادشي ديالي، نقول لهم ما تعيشوش بحالي انا، تزوجوا، الحياة ماشي هي غير الزواج، يعني الانسان يصابر في الحياة. عندنا دابا حرف الثاء بالفتحة، تا تو تي. حرف الباء بالضمه هو، حرف الباء بالكسرة بي، حرف الباء مع السكون اب اب. كل واحد وعلاش كيجي، كاين اللي كيجي على الملل د الدار كيعيا في الدار، كاين اغلبية خصهم يقراو، يعرفوا يقراو القران. قال لك شحال من وحده معايا ما عندهاش الراجل، ما كتعرفش تقرا حتى récibo ديال الضو والماء، يعني ما كنعرف لا حروف لا والو. قالت لك هادشي نورني. كاين اللي ما كيعرفش حتى البنكه كيفاش كيمشي لا. المهم انا كنمشي معاهم على حسب اللي خصهم هما، كل وحده شنو خصها. C'est-à-dire on essaye de travailler, étant donné les problèmes de la femme au niveau de la zone, et la femme travaille beaucoup au niveau de la zone, mais il n'est pas valorisé sur ce qu'il fait. Donc notre apport, nous, sur cet axe-là, c'est on a travaillé sur l'intégration de la femme dans d'abord le tissu socio-économique local par la formation, la sensibilisation, l'alphabétisation. Donc on essaye de travailler sur tous ces programmes-là par l'appui psychologique et juridique aux femmes dans des conditions difficiles et par la formation et leur intégration dans le tissu socio-économique. Des formations qui peuvent donner une autonomie économique aux femmes. Et ça, c'est très important parce que l'autonomie économique pour les femmes, ça donne beaucoup plus de force à la femme et d'intégrer la femme plus dans la cellule familiale. On a créé le premier centre d'appui et d'écoute à la famille. Et ce centre, il a été créé par un appui des îles Baléares, du gouvernement des îles Baléares, et c'était le premier centre au niveau de la province de Chefchaouen. النوع ديال النساء اللي كيتوافدوا علينا حنايا في المركز هما النساء اللي هما ضحايا العنف، وكاين النساء اللي هما عندهم في وضعية صعبة، وكاين النساء اللي مثلا يخصهم في حاله طلاق ولا في حاله نفسية مزرية. ولا بالنسبة لي انا كمكلفه بالتوجيه المهني كيتوافدوا علينا النساء مثلا كيدوزوا مباشرة عند المساعدة الاجتماعية، كتعرف شنو الحالة ديالهم. اذا كانت الحالة اجتماعية وانهم خصهم يتاهلوا من ناحية التكوين ومن ناحية التوجيه المهني، كدوزهم للمساعدة الاجتماعية مباشرة. تم تأسيس مركز الاستماع ومساندة الأسرة التابع لجمعية تالاسنطان سنة 2003، وكانت المبادرة في الوقت اللي كان تغيير المدونة الأحوال الشخصية بالمغرب لتصبح قانون الأسرة. احنا في البداية بعدا كانت فكرة جديدة، الفكرة كانت فكرة جديدة في الشاون. كنا كنخرجوا نعرفوا بالمركز في الأحياء ديال الشاون، كنحاولوا أننا كنمشيو من باب لباب باش نقولوا بأن تخلق واحد المركز جديد للاستماع ومساندة الأسرة، واللي كيساند النساء ضحايا العنف، اللي كيقدم خدمات للنساء. وكذلك خرجنا حتى للدواور اللي كانت في مدينة شفشاون وحاولنا نعرفوا. قلنا بالنسبة للحالات اللي كيتوافدوا على المركز هما أغلبية النساء كيكونوا طبعا في وضعية هشة. أغلبية الحالات اللي هما كيكون طبعا تعرضوا للعنف ملي كتوصل المرأة سواء قانونيا، واخا كتجي تستشار معك قانونيا فهي تعرضت للعنف، عاد كتجي تفكر بأنها تستشار معك. هاد الحالات هادو كيشهدوا جميع اللي كيتوافدوا على المركز، كنشوفوا معاهم جميع انواع العنف كيتمارس عليهم، من بينهم بحال اللي قلت العنف الاقتصادي، العنف الجسدي، العنف الجنسي، العنف اللفظي، وهذا طبعا كيؤدي كامل الى العنف النفسي اللي هو اكثر هو ضرر وما باينش وما كاينش الوسائل اللي تقدر تثبته. هو العنف النفسي هو العنف اللي هو دخيل، وديك السيدة كتعاني وعندها الام وعندها معاناة داخلية، ولكن باش تثبتها ماشي بحال العنف اللي هو جسدي باين كتعطى عليه اللي هي شهادة طبية مثلا كتثبت المدة العجز ديالها. وهذا الاستاذة وبان العين ما عندي مع بنخليه باش نمشي نخدم من الاول بان انا يمين كنت مجوجه. ملي كنعمل معاهم الاستماع وكنوصل دائما كتكون كنرجع ما قبل هذا العنف، وهذا العنف كتكون اسئلة فوقاش بدا هذا العنف، واش كيتمارس عليك من النهار الاولي ولا عادك طرا هذا العنف. كاين حالات اللي من بداية الزواج ديالهم كيتمارس عليهم العنف حتى اصبح هذا العنف عادي. في الحالة اللي كتجي تشتكي فيها كيكون ديك العنف زاد على الحد ديالو، لانه تمارس عليها بشي اله حادة ولا شي حاجة، ولا خلى لها شي اثر الضرب، ولا فقدت فيه شي مثلا شي عضو من الاعضاء، بحال مثلا تضرت في عينها ولا تضرت في يدها، عاد كتشكي به. اما هو دائما كيتمارس عليها. كاينه حالات بهذه الطريقة هذا، كاينه حالات لا، لان العنف في بداية الزواج ما كانش كيتمارس عليها، هذا العنف. بدا هضره، كيبدا سب، كيبدا عنف اللي هو لفظي، كيتحول الى عنف جسدي، لان ما عندوش القدرة بانه يواكب الحياة ديالو وما قدرش يتحمل هاد الاعباء هادو. اذا حنا بالنسبة لنا في البداية ملي كانوا كيجيو النساء كيجيو يعني ما كناش كنتوقعوا كاين ديك الحالة ديال العنف داخل الاقليم بديك الشكل هذاك. يعني كاين النساء اللي تعرضوا ان الرجال ديالهم شدوا عليهم الديور، عنفوهم، كانت المراة كتجي العنف باين على الجسد ديالها. يعني تعاملنا في البداية بشوية العاطفة، ولكن من بعد بدينا كنوجهوا الحالة اللي محتاجه تمشي عند المحامي كتمشي، الحاجة اللي محتاجه الدعم النفسي كنصيفطوها. بدينا كنحاولوا كيفاش نعالجوا العنف الاقتصادي، حاولنا نخلقوا تعاونيات، ندعموا النساء. من بين حاليا صاحب العمل عمل لي la CNSS، يعني اللي ما كنتش غنقدر نحقق في الدار ديالي مع راجلي، وبزاف الحاجات. مثلا خاولت لي هذه التجربة بزاف الحاجات، مثلا عيب باش تفتح ال compte في البنك، ما يمكنش في الدار ديالك انت جالسة في الدار مع راجلك غتفتح ال compte في البنك. تجربه جديدة، عندك حساب ديالك الشخصي، حساب ديالك الشخصي. كل ما صبرتي كل ما غتزيد معاناة اكثر واكثر، غيزيد داكشي يتضاعف اكثر. داكشي خصو يتوقف ويعمل له الحد في الاول، وتعمل الحد لراسك وتنوض تكافح وتجري وتدبر الخدمة وتنشا راسك بيدك، لان الا بقيتي متكله على عمره ما يعمل لك شي حاجة. فهمت؟ داكشي اللي ماشي عليها غيبقى ماشي عليها طول الحياة ديالو. شنو تقول لاي امراة في جملة؟ نقول لها نفض الغبار عليك وحزم راسك للمعقول. حافظ سورة الحمد لله رب العالمين، الفاتحة حافظة. نسيتيها؟ علاش نسيتيها؟ ما كتحفظهاش مزيان. كيعجبك القرآن؟ القرآن مزيان. ها؟ واخا. باباك كيفاش كيتعامل معاك؟ باباك عايش معاكم في الدار ولا لا؟ عايش معاكم في الدار ولا لا؟ عايش في الدار معاكم. كتشوفو كيغوت على ماماك؟ كيغوت على ماماك. باباك كيغوت على ماماك، كيغوت عليها بزاف. انتينا كتشوف هادشي ولا ما كتشوفوش؟ انتينا كتشوفو ولا كتسمعو؟ خلاص سمعو. غير تسمعو. نبداو فيقوني. علاش كيفيقوا؟ ها؟ اللي غوتو عندنا اللي كيفيقوني. تعرف تكتب الاسم ديالك والاصل ديالك؟ شحال عندك من سنة؟ 6 سنين. 6 سنين. اجي كتب لي الاسم ديالك انا نشوف. كتبها لي هنا. كتبتها من الجهة ديال الفرونسي ولا من الجهة ديال العربية؟ خاصك تكتبها لي من الجهة ديال العربية. كتبها عاودها، عاودها من الجهة ديال العربية. نشوف. غدير لي رسم، رسم ليا اي واحد هنا كتشوف، اي رسم. رسم ليا مثلا باباك هنايا كبير هنا، شوف فيا مزيان. غترسم باباك هنايا كامل في هاد الورقة كاملة، ماشي غير في هاديك الصفحة. يلا رسم نشوف. صعيبة. اللي عرفتي. كنحاولوا مع النساء ضحايا العنف، نحاولوا ما امكن يكونوا حصص ديال العلاج النفسي، لان من بعد ما كيوقع عنف سواء بقات مع الزوج ديالها او لا ما بقاتش، يعني ضروري كيخلي واحد الاثر نفسي. هذا لا ما كانش واحد الاثر اللي هو جسدي واضح. الامور القانونية ما كندخلوش فيها كثير، ولكن كندخلوا في الامور النفسية مع جميع المتدخلين هنايا. L'appui juridique et psychologique pour les femmes dans des conditions de précarité et de conditions de violence. Cet accompagnement des femmes a pu libérer beaucoup des énergies pour les femmes. Yo tengo aquí justo, tengo como más de 5 mujeres o 6, todas con hijos, entonces algún problema de matrimonio, pues ha quedado sola, entonces tenía que dar la vida a sus hijos y seguir pa'lante. Y la verdad, su vida ha cambiado como a 360 grados de estar conmigo. بدينا العام اللي فات، العام اللي فات زعما اول مرة، انا اصلا اول مرة باش نخرج مثلا يعمل شي انسان يبدا شي حاجة تجي صعيبة، اصلا عمري ما خرجت، جات صعيبة شوية شوية كما بديت. اصلا انا اجتماعية ملي بديت في التكوين، اي حاجة كنبدا منها انا الاولية، ماشي شوية خلطوا شي حاجة انا كنبدا انا الاولية. حتى الاستاذ كيقول لي والزهرة ما تبداش انت اللي، خليه غيرك يتعلم. نقول له لا، انا جيت اصلا خصني نشبر ديبلوم، نشبرو لا حق. ولكن زعما التجربة ديالي معاهم زعما كانت مزيانه، يعني كنت كنعمل تكوين الطبخ وفي نفس الوقت كنعمل تكوين الحلوى في المركب الاجتماعي. يعني انا عندي diplôme pâtisserie وعندي ديبلوم طبخ. ملي سالينا عملوا لنا واحد المسابقة توا المسائل الشريها، وانا في الدار ديالي طيبت داك الشيء، جيت انا الاولية. ملي رجعت عاونا الجمعية عاود حكيم وداك الشيء، هما اتصلوا بسعيد. سعيد صافي ملي اتصلوا بسعيد عيط قال لهم صافي تجي. ملي جيت سعيد العمر انسان قبل كل شيء. Ella y muchas mujeres han llegado casi que tienen la economía en las últimas, han encontrado un sitio donde poder respirar. الايام الاولية كنت حاله، يعني انا الايام الاولية ملي طلقت كنت في واحد الحالة زعما الحالة ما نقدرش لا نفسيا ولا يعني باش تبدا انتينا واحد المشوار مع جوج العيال يعني صعيبة. ولكن الله سبحانه وتعالى المراة، انا نوصي اي امراة تخدم، المراة تخدم. لا الفكرة زولتها من راسي انا نهائيا. دابا تبارك الله دابا العائلة عندي الباك، العائلة السادات تبارك الله ما شاء الله. دابا 6 سنين طالعه 7 سنين باش طلقت انايا، يعني كل واحد عنده مشاكل ديالو. الحمد لله دابا انا الحمد لله احنا ماشيين دابا مع السعيد، احنا ماشيين. انا نقول مع السعيد احنا ماشيين. هو مع عمر سلعه، هو اللي يمد اليد المساعدة للانسان، زعما هو زعما انسان بنعم الكلمة الحق. Nosotros notamos que hay una energía positiva muy, muy especial aquí en este pueblo. Este pueblo ha conocido más el compartir que para mí. تخبي عليه. تخبي عليه. هيا انت كتبان في الكاميرا، كتبانوا في الكاميرا. حنا في التلفازه دابا اختي. والله هنيكم ما تفهمنا. Oh yeah. Cojo la cachimba, me pongo tibio. Yo me escapo, me marcho al exilio. Que tus besos ya no son alivio. Yo me refugio en el humo de un lirio. Y me marché para Chechagua en un ataque de cuerno. Me enamoré de unos lindos ojos negros. Hoy quiero olvidarlo todo al otro lado del estrecho. Me marcho a tomar el fresco hasta el reino de Marruecos. Me veo en medio del zoco sentado en el cafetín. Callejuela azul añil. La pestaña aquí no entra. Huele a esencia de jazmín, en torno de una tetera. No somos tan diferentes o quizás tú no te enteras. Caminante no hay camino, sino aún más tu destino. Cachimba en mano, a Marruecos a ponerme fino. En el olvido me confino. Lejos la locura que la realidad maquinó. Como buen vino dejo reposar mi sino. Al sol de Chauen siento fácil afino. Pasear por su flow azul es atino. Al fin percibo que mi lugar domino. Yo me escapo, me marcho al exilio. Que tus besos ya no son alivio. Yo me refugio en el humo de un lirio. C'est la monoculture, c'est-à-dire la monoculture du cannabis au niveau de la province qui entrave un peu le développement de la zone. Et nous, on essaie d'apporter à travers nos projets des alternatives à la population pour lutter contre cette monoculture dévastatrice des ressources naturelles. Chauen forma parte de un parque nacional que forma parte de la Reserva de Biosfera Intercontinental. Entonces, cuando hablamos del medio ambiente, hablamos de Chauen. Hay que concienciar más a la gente de la importancia de este patrimonio natural que tienen. En la provincia de Chauen, la mayoría son comunas rurales y ahí la influencia de la tradición es mucho más que en otros sitios. دابا حنا هنا متواجدين في التعاونية اللي الاسم ديالها تعاونية الخزانة النسائية للنسيج اللي كتواجد في جماعات ديال باب تازة. هاد المقهى كما كتشوفوا بانه حديث العهد، يلاه تم البناء ديالو من طرف جمعية تالاسنطان للبيئة والتنمية في إطار واحد المشروع اللي كنشتغلوا عليه مع واحد الشريك ديالنا المنظمة الإسبانية عايدة. هذا المشروع هذايا هو اللي جا حاول ما أمكن أنه يحسن واحد الوضعية الاقتصادية لواحد المجموعة ديال النساء. لأن تقصني واحد السؤال، علاش مثلا علاش النساء اللي هنا كيجيو التعاونية عيد النساء هنايا؟ النساء حنا القرويين يعني ما كناش قادرين نتواصلوا مع الناس ولا نهضروا مع الناس ولا بزاف ديال الاشياء، ولكن دابا الحمد لله. هذا هو اللي اساسي. فاطمة ملي كتخرج انتينا عند الناس وكتلقاهم وملي انا ملي كنخرج نشوف الناس ولا شفت الطابع ديالنا التعاونية على شي وحده راه كنفرح، يعني كيعجبك الحال، كيعجبك الحال لان خليتي بعد على الاقل واحد الطابع ديالك. كاين شوف كاين واحد الحاجة، كاين النساء اللي ما قراوش في المدرسة، لان شحال هذه اصلا ما كانتش كاينه المدرسة وبوحديتها، لان الناس كانوا كيخافوا على البنات ديالهم. هذا اغلبية كنا كنجبروا بان اغلبية البنات هما اللي كنقطعوا، ولكن هو المشكل كاين شوية الذكورة هما اللي كنخليوهم، لان هذه الثقافة، لان الثقافة الاولاد يكملوا البنات يبقاو، واخا البنات يكونوا المستوى ديالهم احسن من الاولاد. هذه كانت من جانب. من جانب اخر هو ان البنت ملي كتوصل مثلا كانت 10 سنين كيقولوا صافي البنت صافي هي كبرات خاصها دابا تزواج، وهذه الثقافة. ولكن دابا حاليا بدات الامور كتبدل، يعني ما كيقتنعش بها، يعني خصو يعيش، خصو يعمل المستقبل. الجلد اليوم كامل عنده خدمة، كاين يعني في الضوء، كاين في كل الجلد اليوم قريب، ولكن ماشي عنده تكوين، كل واحد عنده خدمة زعما ماشي زعما ما كاينش. لان شحال هادي النساء واخا كانوا كيعيشوا في هاد مثلا في هاد الحالات مثلا لا، ولكن ما كانش قادرين مثلا يقدروا يوصلوا مثلا محكمة ولا شي جمعية. ولكن دابا بدا هاد الطابو هذا كيتفسخ وبدا كيبان، لان من خلال هاد الحملة التحسيسيه اللي كنخرجوا نعملوها، لان هذا هو الدور ديال مركز الاستماع. لان ملي كنخرجوا حنا دابا من 2004 وحنا كنخرجوا نعملوا الحملة التحسيسيه في مجموعة الدوائر، ماشي ما كانش الموضوع الاساسي هو العنف، ولكن كنا كنخدموا الحملة التحسيسيه على الصحة، على التعليم، على البيئة. ولكن من خلال هاد الحملات كيبان لك مثلا ساعات كيجيو عندك الحالات كتقول لهم انا عندي مركز استماع كنستقبل حالات، هاشنو الخدمات اللي كنعملوا. ساعات بدات شوية ديال المسائل كتبدل. الناس بداو حتى هما كيقدروا يجيو عندك ويحكيوا لك على المشاكل ديالهم، على العنف اللي كيتمارس عليهم، على يعني شوية شوية. ولكن لان في اسبانيا ماشي بحال المغرب، فهمتي؟ لان اسبانيا على الاقل الدولة هذيك السيدة هذه كتحميها، واخا هي مثلا هذه الدولة دي اسبانيا كتحمي هذاك المراة اللي هي معنفه. هنا ما عندناش الحماية، هنا عندنا واخا خرجنا القانون الجديد ديال 113.03، ولكن ما كاينش فيه واحد الفصل اللي هو كيعطي واحد مثلا هذيك المراة واحد الحماية قانونية واقتصادية واجتماعية. هذيك المراة معنفه هي ملي كتخرج من الدار ديالها راجلها كيعنفها، ما عندها حتى فين تجلس، كاين لا مركز الايواء، ما كاين لا خدمة لا والو. السيد رجله كانت السيدة كانت وحده خدامه العام اللي فات في التكوين المهني، كانت femme de ménage، جا راجلها عنفها، جاب تصور شنو اسمه هذاك طورنوفيس حشاه لها في عينها، عينها بقات 6 شهور في الرباط. في الاخير ملي خرجت فين هي الدولة اللي بتحميها؟ El Estado está construyendo carreteras, hay transporte público y hay muchas otras cosas. Las cosas están mejorando, no digo que no, pero todavía queda mucho. When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close and sway me more. Like a flower bending in the breeze, dance with me, sway with me. When we dance you have a way with me, dance with me, sway with me. All the dancers may be on the floor, there by my eyes will see all of you. All of you have that magic technique. When we sway I go weak. Tú estás hombre, yo soy mujer, ya tengo derecho de hacer lo que quiero. المهم المرأة اللي كتكون عندها واحد الأمل، واحد الأفق توصل له، غادي توصل له مهما كانت الصعوبات غادي توصل، لأن المحنة كل ما كانت محنة قاصحة غادي تقوى عليها، إذا كانت قوية غادي تقوى عليها، ما خصهاش تضعف، لأن إلا ضعفت غادي تحطم كلشي. اللهم المحنة ضروري خصك تقويك. يوم راني معاك غدوة تاني اتمنيت نكتب بالمكتوب ويكون حداك، آه يا قلبي شوف هواك وين رماني فوق بحر صافي في مواج وداني معاك، تبع رياح الحب وعندك حضني ودعني وصاني وقلي حبيبك ما تنساه يا زينة وما درتي فينا، أنا وقلبي حوشنا عليك ما لقينا، يا زينة وما درتي فينا، أنا وقلبي حوشنا عليك ما لقينا. La tradición es el primer obstáculo que enfrenta el cambio. Jo el que noto a faltar és una cooperació més política en el sentit que la cooperació que feim miri d'anar a les arrels del que està passant. A la problemàtica que hi ha amb les dones i les nines que no tenen cap suport per part del seu govern ni de les institucions quan són víctimes de violència familiar, ens fa que vulguem suplir aquesta manca, no?, que hi ha allà. Fa més o menys com uns 15 anys que la Direcció General de Cooperació va potenciar aquesta comunicació entre el nord de Marroc, organitzacions del nord de Marroc, i també les organitzacions de les Illes Balears. La sensació que tenim molta gent que ens hem dedicat anys a cooperació, no?, és que al final són com a bimbolles, no?, espais estancs de feines que se fan a diferents països, projectes que segurament són molt interessants, però no sabeu quina és la continuïtat ni la incidència al llarg dels anys i de les dècades d'aquesta feina que se fa, no? Si bé aquí a Europa, en el nostre context, trobam que hi ha moltes desigualtats, quan ens traslladem al nord d'Àfrica veiem que hi ha un abisme. De sensibilització, documentals com aquest, no?, que puguin donar a conèixer de veres a la gent aquí. El que està passant pot fer que també gent jove que va sortint dels centres educatius, no?, també assumesquin aquesta tasca i aquesta manca, no?, com una necessitat, no? I nos vam apuntar a aquest projecte con el suport del govern balear i con el suport també de l'Ajuntament d'Artà, no? I va ser ahí que ha començat aquesta nova experiència que estem amb ganes de compartir amb elles i amb ells, no? Falta una cooperació més decidida, jo crec, no? I sobretot dic política en el sentit de fer polis, de fer ciutadania, de realment transformar, no?, el teu entorn, més transformadora pot ser, una cooperació més transformadora, que jo crec que no l'acabem de fer.